يا هلا ومية هلا شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم سيف الاسدي من قناة IQ Games. اليوم جايب لكم giveaway على هاي القاعدة، قاعدة 8 max، باقي بس السياج. مثل ما تشوفون هاي القاعدة وهذا الجيش max. و شروط الاشتراك بال giveaway: اشترك بالقناة اذا ما مشترك، وسوي like على المقطع، وعلق شنو اي تعليق حتى تدخل ويانا بالقرعة. وان شاء الله من نوصل 1000 مشترك اسوي القرعة على موقع الكتروني، فاشترك بالقناة وعلق اي تعليق. سلام شباب.